ولعل يبان مبالغ فيه، لكن حقيقي أن الدستور الأمريكي كتب خوفا من الجزائر، وهذه موثقة، وهذه المفروض تستحق أنه يطرح عليها الضوء كليا لأنه موثقة، مصادر مذكورة عنها. ممكن حتى ال American Navy، البحرية الأمريكية، وجدت بالضبط. بسبب الأسطول الجزائري. بالضبط. أول من فسر القرآن جزائري، أول من شرح صحيح البخاري يا الجاهل جزائري، أول من كتب في علم القراءات الهذلي البسكري جزائري. سيادكم، علماءكم اللي ما يقروهمش لولادكم. إلى اليوم ما قريت باللي علماء الجزائر داروا كذا وكذا وكذا. نعرفوا، نعم، جمعية العلماء شبعونا بها والحمد لله، لكن ما نعرفوش تاريخنا. شكون هذا بابا حسن؟ لقن بريطانيا درسا لن تنساه في تاريخها، ولقن فرنسا البغيضة درسا في الحروب البحرية لن تنساه أبدا. قروها لأولادنا؟ ما نقراوش. قروا لأولادنا باللي الصحابة مدفونين في هذا البلاد. السلام عليكم. الله اكبر، تحية الجزائر. مروك ما كاينش، كانت الاسلام الديمقراطية الجزائرية قبل الامير عبد القادر. جلبة غير خير من فرنسا. دخلوها في رسالكم، دخلوها لرسالكم. لا غالب مش عارفين، ما كنتش شايفين. الجزائر عطات طريحة اليمين المتطرف الفرنسي. حنا تعرفوا الجزائر كي تزيروا عليها، كل جزائري حر عنده النيف، النيف لا يطيح يتهرب. فردينو représentant discours شنو تاع historique. انا ولد الجزائر، انا ولد الخضراء وولد هذا الاعلام. تشفاو له هذا الانسان مسكين، نعيطوا له الهادي مصاص الدماء. نهار دخلوا عليه ولقاوه يسلخ دجاجه غير بفمو بل. الهادي يتحول بصورة غريبة. يا بقلاوه. نشري زلابيه. نعرف réparer les micros، نعرف كاع les micros، نعرف نختار. السلام عليكم. الله اكبر، تحية الجزائر. الصحراء الغربية هي قضية تصفية استعمار، يعني يجب أن نلغي اللجنة الرابعة من يعني الأمم المتحدة، ويجب أن نلغي الأمم المتحدة. في العالم كامل يفرحوا بالانتصارات، يفرحوا بعدد قتلى العدو، الا الجزائري العطاي. نحن الشعب الجزائري خرجنا فرنسا وحاربناها في كل مكان، هم معنا الشهداء موجودين لنا واكليشي نوض تقول لهم راني لا. هذه التفاحة التي أصبحت رمز من رموز الإنتاج الوطني، رمز من رموز استرجاع الكرامة. قال لي رحنا الحمار شدينا له فمه، قال لي 70 واحد شرب هذاك الماء، وكان الحمار سببا في أن يروي 70 من المجاهدين. أن جيش عربي متنظم. عرق لي ما. السلام عليكم. ملكها إجليد مسنسن ماسينيسا الذي وحد نوميديا، ويوغرطة البطل الذي دوى صوته مناديا إفريقيا للأفارقة. الآن رئيسنا يوحد الجزائر ويوحد العالم. عندما كانت المغرب قبل التاريخ، قبل بداية التاريخ ب 104 سنة ميلادي، 104 قبل الميلاد، كان أميرهم يسمى الأمير بوخوس، الملك يسمى الملك بوخوس. هذا الملك هو الذي خان الجزائريين وسلم ملك الجزائر يوغرطة إلى الرومان حتى أعدموه. واش رايكم لو كان نقول لكم باللي جاي نهار المغاربة يبوسوا يد عبد المجيد تبون؟ واش رايكم، تصدقوني ولا ما تصدقونيش؟ السلام عليكم. عندما كانت المغرب قبل التاريخ، قبل بداية التاريخ ب 104 سنة ميلادي، 104 قبل الميلاد، كان أميرهم يسمى الأمير بوخوس، الملك يسمى الملك بوخوس. هذا الملك هو الذي خان الجزائريين وسلم ملك الجزائر يوغرطة إلى الرومان حتى أعدموه. واش رايكم لو كان نقول لكم باللي جاي نهار المغاربة يبوسوا يد عبد المجيد تبون؟ واش رايكم، تصدقوني ولا ما تصدقونيش؟ ملكها إجليد مسنسن ماسينيسا. الذي وحد نوميديا، ويغورتا البطل الذي دوى صوته مناديا إفريقيا للأفارقة. الآن رئيسنا يوحد الجزائر ويوحد العالم. الناس كامل يعرفوا ألبرت أينشتاين، بصح حنا في سيدي عباس نعرفوه كيما عبد القادر الصغير وليد حومتنا. تعلم الحساب والفيزياء عند شيخ بوزيد قبل ما يروح يقرا في ألمانيا. 470 هجرية تدينا البعيد عند المؤسس نتاع المسجد العتيق. عشان نقول لكم القصر العتيق راه عنده اكثر من 10 قرون. الله سبحانه عز وجل أكد وسخر الوزير بأن يؤكد على قانون المرور الجديد لحماية الأرواح، إذا فهو مكلف من عند الله. وعندهم هذاك القجع، normalement l'Algérie demander l'Interpol باش يحبسوه. الشعب المغلوب عليه في العاصمة عنده سور داير به، حتى الأجنبي كي يجوز ما يشوفش تلك الصورة. عجيب. كي تدخل تشوف سور شباب، هذاك السور مخدوم شباب كذا، فاهم؟ وتشوف النقاط، تشوف كذا، تدخل مور السور هذاك، العبودية بأتم معنى الكلمة. يعني ندخل في عالم اخر. اليوم الجزائر عندنا 265 ألف كيلومتر من الألياف البصرية، هو تقريبا المسافة بين الكرة الأرضية والقمر. من علم الفرنسيين الرياضيات؟ من علم؟ نحن الذين علمناهم الرياضيات. اول من فسر القران جزائري. فاتورة استيراد الخمور 61 مليون دولار. أهل الجزائر كلهم هم من أهل الجنة، لأن الشهيد يشفع في 70 رجل من أهله، والجزائر بها مليون ونصف شهيد في ثورة التحرير، إذا كل واحد منهم يشفع في 70 أكثر من 100 مليون. إذا الجزائريين يدخلوا الجنة كلهم ويزيدوا يدخلوا معاهم المغرب العربي. كل مصائبنا يا سيدي من هذا النظام الخليجي عموما وعلى رأسه الدولة السعودية. أنا أستخلص من كلام فخامة الرئيس بوتين أنه صديق للعالم كله. الجزائر مستهدفة من قبل، خاصة الجار الغرب، مع الأسف الجار السوء. ندخل في عالم آخر. ما كانش تشوفي، ما كانش اللي ما كذبش، كاع يكذبوا، الشعب الجزائري كاع يكذب. يحتل الطبخ الجزائري المرتبة الأولى على مستوى العالم من حيث بشاعة المنظر والأسماء، فنظرة واحدة لشكل الأطباق قادرة على أن تشعرك بالغثيان. أما عن الأسماء فيستحي المرء من ذكرها. بوسو لا تمسو مول الشاش وقت صدام الآغا، رزمة العجوز أو رزيمات العروسة، القاضي وجماعته، ممو في حجر أمه، وسكران طايح في الدروج، شنتوف العازب، والطاجين دار عمي، خداوج على الدربوز. ويوجد في المطبخ الجزائري أطباق كثيرة بتسميات غريبة. هذه المنهجية، هذه استراتيجية، طبعا البنى التحتية، ونفتخر ونقولها ونفتخر، اليوم الجزائر عندنا 265 ألف كيلومتر من الألياف البصرية، يعني رقم البعض اللي ممكن ما يشوفوش هو تقريبا المسافة بين الكرة الأرضية والقمر اللي هي تقريبا 300 ألف كيلومتر. اليوم عندنا وصلنا 95% للقمر بالألياف البصرية. المخطط في السنتين المقبلتين إن شاء الله أن نوصل ل 300 ألف ونفوتها. من علم الفرنسيين الرياضيات؟ من؟ من علم؟ نحن الذين علمناهم الرياضيات. لا كانوا يعرفون يحسبون. الفرنسيين كانوا يعرفون الفيزياء أو الكيمياء، حتى العطور تاعهم هذه la reine d'Hongrie كل شيء منا من معسكر، من الشيح نتاع معسكر. وكانوا من علهم يغتسلوا؟ كانوا هما بروحهم يشهدوا على انفسهم، كانوا les plus كانوا اوسخ الناس، ما يغتسلوش، حتى الملوك تاعهم ما كانوش يغتسلوا، الرائحة نتاعهم كانت لا تطاق. شكون علمهم القواعد تاع النظافة؟ أقولها اليوم وقولوها أنتم في الصحافة، أكثر من 9000 صحفي عبر العالم يشوهون صورة الجزائر. 9000، 9000 عبر يراقبون العالم، وانتايا غير تظهر صورة الجزائر، il y a ce qu'on appelle le prisme informationnel. هنا الدولة تتدخل باش تدعم وسائل الإعلام. التلفزيون الجزائري عليه أن يأخذ مكانته اللائقة التي يستحقها. الجزائر. الدولية أيضا. الفيضانات الأخيرة فضحت تواطؤ نظام المخزن وأبانت عن اختلالات في البنية التحتية، بنية تحتية مهترئة. كارثة، الملاعب في المغرب ما كملتش. ولكن ما نراه في منتخب المغربي حاليا لا يبشر بأنه راح تروح بعيد في هذه المنافسة. نتحدث كرويا، إذا تدخل الحكم وتدخلوا العديد من الأمور الأخرى فممكن أن تفوزوا، لأنه كل تدخل يمكن أن يجيب لك حتى كأس العالم. ملاعب عبارة عن فوتوشوب. وجمهورنا تما فهموا حاجة، باللي ما راكمش في بلادكم، راكم في بلاد العدو. حكموا المقاعد نتاعكم، شجعوا كما موالفين بحماس وبمحبه وكذا، وغدو راه الاستفزاز، راكم رايحين تشوفوا الوان واشكال من الاستفزاز. بصح الا خربوا فينا زاكو من التالي، السوخوي راه يحمى في بشار. بركا ما تربب علينا دوكا، كش ما نغلط نهضر. انني هدرت معاك زاكو، كاع شا كاين، هاو دروك هادو راهم يبروفوكو فينا، حنا ما درنا والو. انت مريض على بالك.